السلام عليكم. الوغ غادي ندير لا ديرنيير سيونس اللي بقات لينا في لي زوزيد. غادي نحاولوا نخدموا ان شاء الله لي زوزيد، غادي نشوفوا لا ستركتور ديالهم. غادي نشوفوا كيفاش كنديروا لا ليزون اكسيتيرا. دونك هادشي راه ساهل. لا باز ديال هاد لي زوزيد، لا باز ديالهم راه هما لي زوز، يعني اللي عنده مشكل في لي زوز راه ما غاديش يقدر يفهم هاد لي زوزيد. سير. الوغ بالنسبه لهاد الوراق هادو الله يرضي عليكم. هاد الوريقات هادو انا غادي نخليهم لكم في دلتا. اول حاجه خذ هاد الوريقات طبعهم هما الاولين عاد فاش تبع معايا اللايف. سي بون. دونك خذ هاد الوريقات عاد طبعهم باش يجيك اللايف، باش هكذا يبان لك كلشي ويجيك اللايف ساهل. لي غليسيد، دونك هذه هي الشيما جينيرال. لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زوزيد. دونك عندنا لي غليسيد، باردون لي غليسيد. لي غليسيد عندنا لي زوز وعندنا لي زوزيد. قلنا اوز يعني موليكول وحده، مونوساكاريد. سي بون. غادي نحاول نطول شويه في هذا اللايف باش نشرح لو ماكسيموم هاد لي زوزيد، حيت راه هما لا باز ديال لا سيكونس، ديال لي غليسيد، ليكزارسيس ديال لي غليسيد. سي بون. عندنا لي غليسيد، عندنا لي زوز، سو سون دي مونوساكاريد. ملي كنقول مونوساكاريد يعني سول موليكول دوز. قلنا كاين دي زالدوز وكاين دي سيتوز، وعطينا لا ستركتور ديالهم، لي بروبريتي فيزيكو شيميك ديالهم، لي رياكسيون اكسيتيرا. دونك عطينا كلشي اللي كيتعلق بلي زوز. دابا غادي نشوفوا لي زوزيد. لي زوزيد يعني اسوسياسيون ديال موليكول دوز، دي موليكول دوز. سافو دير يقدر الشيء الا درت غير اسوسياسيون ديال موليكول مع موليكول ما بقاش كيتسمى اوز ولا كيتسمى اوزيد. يكونوا عندي غير دو موليكول ما بقاش كيتسمى ما بقاش كيتسمى اوز ولا اوزيد. باردون. شوف صافي غادي مزيان. سي بون. هاد لي زوزيد يعني بليزيور اوز اون شين. عندنا دو تيب، كاين اولوزيد او بيان اولوساكاريد، وكاين ايتيروساكاريد. ملي كنقول اولو شي حاجه بحال بحال، ايتيرو شي حاجه مختلفه. اولوزيد دي موليكول اوزيديك. سافو دير يعني في لاشين، هاد لاشين هادي ديال لي زوز كتلقى اوز مع اوز مع اوز مع اوز، يعني كتلقى غير لي موليكول دوز، غير لي زوز فقط. اذا هذا سكر كيتسمى اولوزيد او بيان اولوساكاريد. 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 سي بون. اولوساكاريد. دونك وعندنا ايتيروزيد. ايتيروزيد سافو دير موليكول اوزيديك زائد شي حاجه نون اوزيديك. بحال ملي كنقول لك غليكو بروتيين، غليكوليبيد، كتلقى ليبيد ملاصق معاه سكر، ياك؟ اذا بارتي ليبيديك وبارتي غليسيديك. اولا بروتيين لاصق معاه سكر، يعني غليسيد بلس بروتين، غليكو بروتين. هاد لا بارتي نون اوزيديك كتسمى اغليكون، اغليكان جو بونس. المهم تنتاكد منها ونقول لكم في البريزونسيال. المهم هذه ما تنخدموش بها بزاف. ايتيروزيد يعني شي حاجه غليسيديك وشي حاجه نون غليسيديك. اللي كنخدموا به بزاف هما لي اولوزيد. لي زولوزيد سو سون دي موليكول اوزيديك. دابا هاد اولوزيد عندنا دو تيب. عندنا اوليغو اولوزيد ou bien اوليغوساكاريد، ياك؟ اوليغوساكاريد. وعندنا بولي اولوزيد ou bien بوليساكاريد. سي بون. اذا عندنا اوليغو ou bien بولي. ملي كنقول اوليغو صافو دير هاد لاشين غليسيديك، هاد لي موليكول دو شحال لو نومبر ديالهم؟ ما بين 2 حتى ل 10. اذا الا كانوا ما بين 2 حتى ل 10 ديال لي زوز هذا كيتسمى اوليغوساكاريد. اوليغوساكاريد ou bien اوليغو اولوزيد. صافي. اولوزيد صافو دير دي شين ديال لي غليسيد فقط، لي موليكول دوز فقط. اوليغو لو نومبر ديالو ما بين 2 حتى ل 10. اون فوا كنفوت 10 ما كنبقاش نقول اوليغوساكاريد، كنقول بوليساكاريد. صافي. بوليساكاريد يعني سوبيريور ا 10. واضح؟ وهاد البوليساكاريد عندنا دو تيب حتى هو، هذه كلاسيفيكاسيون. عندنا دو تيب، كاين اومو بولي اولوزيد و ايتيرو بولي اولوزيد او بيان اومو بوليساكاريد ايتيرو بوليساكاريد. شنو هي اومو بوليساكاريد او بيان اولوزيد؟
ان سول تيب دوز، يعني الا كانوا فايتين 10 وكلهم بحال بحال. مثلا انت باش نشرح لك، مثلا عندك جلوكوز ياك، مع جلوكوز مع جلوكوز مع جلوكوز مع جلوكوز، مثلا 20 موليكول ملاصقين، هذا الجلوكوز فقط، جلوكوز مع جلوكوز مع جلوكوز، غير لي موليكول ديال الجلوكوز ملاصقين. يعني ان سول تيب دوز و بليزيور وكثر من 20 وكثر من 10. اذا اومو اوليغوزيد صافي، او بيان اومو اوليغوساكاريد. ولا كان عندنا بليزيور موليكول دوز، ولكن مثلا جلوكوز مع غالاكتوز مع مانوز مخلطه داكشي، ايتيرو بولي اولوزيد. حنا اللي كنخدموا به بزاف شناهو هو هذا اوليغوساكاريد، هذا هو اللي نعقل عليه اوليغوساكاريد. دونك اوليغوساكاريد un ozide ياك chaîne ozidique formée par 2 adioses des molécules d'os. C'est bon. هذه كلاسيفيكاسيون نعقلوا عليها. الوغ الا قلت اولوزيد ديولوزيد، ملي كنقول ديولوزيد يعني جوج ديال لي موليكول دوز، تريولوزيد تريولوزيد يعني 3 ديال لي موليكول دوز، ولا كنقول ساكاريد دي ساكاريد تريساكاريد تيتراساكاريد بنتاساكاريد. واش واضح؟ لو نومبر ديال لي زوز. مزيان، نحيدو هادي. دابا سيدي كيفاش كنديرو لا ليزون ما بين لي زوز؟ الوغ ها لي زوزيد، يلا ركز معايا دابا مزيان الله يرضي عليك. الوغ ها هما لي زوزيد، هما هادو، هاد لي زوزيد هادو. المهم هنا كتبقى شي حاجه هضره، غير انا كنكتب لكم هادشي باش تبقاو عاقلين. الوغ لي زوزيد سون دي بوليمير دوز. اللي كنقول بوليمير دوز يعني شين دي زوز، واضح؟ شين دي زوز. صافي كلشي غادي معايا مزيان. نقربوا هادشي باش تبان صافي سي بون. الوغ سون دي بوليمير دوز formés par la condensation de plusieurs molécules d'ose. صافي يعني plusieurs molécules d'ose liées en chaîne. اوز دونك موليكول ديال اوز مع موليكول ديال اوز مع موليكول ديال اوز. الوغ بحال دابا هنا اوز مع اوز ملاصقين كيولي اوزيد، واضح؟ اش غنسميه؟ دي اولوزيد او بيان دي ساكاريد. كانوا 3 تري ساكاريد وحنا غاديين او بيان تري اولوزيد. صافي هاد لي زوز لي اونتر ال باغ دي ليزون غليكوزيديك او بيان اوزيديك. رد البال الله يرضي عليك. دابا ملي كتقول لي اسيداميني مع اسيداميني باش ملاصقين، لا ليزون بيبتيديك. ايوا دابا اوز ملاصق مع اوز، اسميت هاد لا ليزون اللي ملاصقين بها، هاد لا ليزون كتسمى ليزون، كتسمى اون ليزون اوزيديك، اون ليزون اوزيديك. ليزون اوزيديك اولا عندها سميه ليزون غليكو بايكغيك ماشي باو. الا درتي او راه بحال كتقول غلوكوز غليكوزيديك، اون ليزون غليكوزيديك. اذا ليزون اوزيديك هي لا ليزون اللي كتجمع ما بين دو زوز، اوز الاول اوز الثاني، يكون الدوز مع الدوز، يكون سيتوز مع سيتوز، الدوز مع سيتوز، ما كيهمش، مهم اوز مع اوز. اذا molécule dose مع molécule dose liées entre elles par des liaisons glycosidiques ou bien ozidiques. صافي اذا هذه ليزون اوزيديك. وفي نظرك باش كنكوبي هاد لا ليزون اوزيديك كنكوبيوها بدي زونزيم، راه بحال لي بروتين. شتي لي بروتين فاش شفنا تريبسين كيموتريبسين، شفنا دونك البيبسين، هادو سو سون دي زونزيم اللي غيكوبيو لينا لا ليزون بيبتيديك. نفس الطريقه نفس الخدمه تا هما هنايا عندنا دي زوز ملاصقين مع بعضياتهم باغ دي ليزون اوزيديك وبيا ليزون غليكوزيديك بايكغيك. ردوا البال. وهاد لا ليزون كنكوبيوها باغ دي زونزيم. صافي هادشي اللي كاين. دابا حنا غادي نشوفوا كيفاش كيديروا لي زوز لا ليزون ديالهم. الا فهمتي ليا هادي الشيء الاخر كله ساهل. افهم ليا هادي. اذا هنا لا ليزون اوزيديك كيفاش كتكون؟ ما بين او اش انوميريك ديال لوز و او اش اخرى. ضروري لا ليزون تكون فيها او اش انوميريك، يا او اش انوميريك ديال هذا يا او اش انوميريك ديال هذا، سوا تكون وحده فيهم ولا بجوج. انا غنشرح بشويه بشويه. عطيني كوم غابيل استاذ، عطيني غابيل بوغ لي زالدوز. الدوز بصفه عامه
aldose, soit pyrane ou la furane, OH anumérique, carbone numéro 1. Pour les cétoses, هذا بيران ولا فيران ياك CH2OH ديما خارجه، الكربون الاول والكربون الثاني هو اللي فيه OH انوميريك. قلت لكم OH انوميريك هي OH اللي كتكون لاصقه في لا فونكسيون برينسيبال. لا فونكسيون برينسيبال عند لي زالدوز في الكربون نيميرو 1 ولا فونكسيون برينسيبال عند لي سيتوز في الكربون نيميرو 2. دونك هادو عندهم OH انوميريك. الوغ ركز معايا. دابا لي زوز باش كيبغيو يديروا لا ليزون ما بيناتهم، سوا واحد بعدا غيدخل ب OH انوميريك والاخر يقدر يدخل ب OH انوميريك، يقدر يدخل بشي OH اخرى. صافي. الوغ ها انت ركز معايا بشويه بشويه. عندك دو كا، عندنا دو كا. عندنا اوز الاول ها انت شوف، ها انت دقه غنمشيو بشويه بشويه. هاد لي زوزيد راه سهل منهم ما كاين. ها انت عندنا اوز نيميرو 1 ياك هاو، وعندنا اوز نيميرو 2 يكون الدوز يكون سيتوز، انا كنقول اوز بصفه عامه. دابا هذا عنده او اش انوميريك ياك، وهذا عنده او اش انوميريك، هادي انوميريك شا انوميريك. دابا هذا تا هو عنده او اش اخرى، او اش راه عندهم دي فونكسيون او اش ياك، راه لي زوز راه شفنا لا ستركتور. دابا كيفاش يقدروا يديروا هاد لا ليزون؟ تقدر تكون هاد او اش انوميريك ديال اللوز الاول دير ليزون مع هاد او اش انوميريك ديال اللوز الثاني، يعني بجوجهم يديروا ليزون ب او اش انوميريك ديالهم، اولا واحد فيهم يعطي او اش انوميريك والاخر يعطي اي او اش. صافي. انا غناخذ اكزومبل باش نفهم. دابا هذا جلوكوز، ها هو جلوكوز، وهذا شي CH2OH، ها OH انوميريك ديالو كربون الاول شا OH كربون الثاني، كربون الثالث، كربون الرابع، كربون الخامس والكربون السادس. مزيان. فوالا. عندنا سيدي مثلا المانوز، يلا ناخذ المانوز CH2OH، ها المانوز OH مثلا كربون، ها OH انوميريك ديالو OH انوميريك، كربون الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس. دابا هادو دو موليكول دوز، بغيت نلصق ما بيناتهم، بغيت ندير واحد لا ليزون ما بيناتهم. كيفاش غندير لا ليزون؟ مثلا هذا جلوكوز وهذا مانوز ياك، يقدر الجلوكوز يدخل ب او اش ديالو، هاهي او اش انوميريك ديالو، وهذا يقدر يعطي او اش مثلا ديال الكربون 4، يقدر يعطي او اش ديال الكربون 6، يقدر يعطي او اش ديال الكربون الاول انوميريك ديالو. اذا هنا مثلا هذه غدير ليزون مع هذه، واضح؟ وهاهي هذه كتسمى ليزون اوزيديك. صافي. وبيان غليكوزيديك. اذا السؤال واش استاذ اي او اش بانت لينا غنلصقوها؟ لا، كاينه واحد القاعده كنمشيو عليها، واضح؟ كاينين واحد لي دي اوليغوساكار لي دي ساكاريد ياك، اللي كنكونوا عارفينهم معروفين. وإلا عطيتك سيكونس بصفه عامه، اسمعني، الا عطيتك سيكونس ديال لي زوز، الوغ الا عطيتك سيكونس ديال لي زوز كنمشي بواحد القاعده وكنعرف اش من او اش انوميريك دايره لينا لا ليزون، اش من او اش دايره لنا لا ليزون. يلا وعقال معايا الله يرضي عليك. اذا دابا لحد الان موليكول ديال اوز مع موليكول ديال اوز دايرين ليزون. باش دايرين ليزون ب او اش كل واحد عاطي او اش، سوا غيكونوا بجوج عاطين او اش ديالهم انوميريك، سوا واحد فيهم عاطي او اش انوميريك والاخر عاطي اي او اش. اذا هذه هي القاعده ديالي. اذا هاد لا ليزون اوزيديك او اش انوميريك ديال الاول اوز افيك او اش انوميريك ديال الثاني، ولا ان اوتر او اش، يعني يقدر اللوز الاول يعطي او اش واللوز الثاني يعطي او اش انوميريك، يقدر العكس، اللوز الاول يعطي او اش انوميريك والثاني يعطي اي او اش، يقدر عاوتاني لو كات الثالثه بجوجهم يعطيو او اش انوميريك ويديروا لا ليزون. اذا هنايا ها هو اللوز الاول، ها لوز الثاني، هذا مثلا اوز عنده او اش انوميريك في الكربون الاول، وهذا اوز ها او اش انوميريك ديالو الشيء ليبر. اذا اللوز الثاني عطى واحد او اش واللوز الاول عطى او اش انوميريك ديالهم، داروا ليزون وعطاونا واحد لا ليزون اوزيديك، اولا كتسمى غليكوزيديك. صافي. هذه اذا اوز الاول دخل ب او اش انوميريك ديالو،
ولوز ثاني دخل ب او اش كما كانت، مثلا هنا في كاربون 4. اذا داروا لينا واحد لا ليزون اوزيديك. صافي واضحه ولا لا؟ فوالا. دابا كيفاش كدير ليزون اوزيديك؟ ركز معايا مزيان. ها انت هذا عطى او اش، هاد لوز عطى او اش، وهاد لوز عطى او اش. ايوا او اش مع او اش اش قلت لكم؟ اليميناسيون ديال موليكول داش دوزو. ها هي مشات، اش بقى الوسط؟ او. اذا ها هي ليزون اوزيديك، راه ديجا شرحناها، ساهله. اذا لا ليزون كتبقى فيها الوسط، كتبقى او الوسط، بحال اللي شرحت لكم في السيكليزاسيون، ساهله. او اش مع او اش كتشيليمينا اش دوزو، كتبقى او الوسط. صافي. اذا فيما ندير لك ليزون دير واحد او، عرف راه ليزون اوزيديك. صافي مزيان. اذا السؤال الثاني، كيفاش غادي نعرف هاد او اش اللي داخله في ليزون باش غنديروا لي دغوليز؟ اذا ركز معايا دابا غادي ندخلوا لي كاركتيرستيك ديال هاد لا ليزون. الوغ دابا نجيو نشوف. عندك اسيدي لي دغوليز ديال هاد لا ليزون اوزيديك، سوا اذا باش غتكوبي هاد لا ليزون اوزيديك باش غنكوبيوها، عندك جوج ديال ليكا. الله اكبر. عندك جوج ديال ليكا، واضح؟ دو كا باش غتكوبي هاد لا ليزون اوزيديك. عندك اسيدي هيدروليز شيميك، راه بحال داكشي اللي شفنا في لي بروتيين، يعني اون ميليو اسيد اون بريزونس اتش سي ال. الا شديتي واحد الساكاريد طويل فيه دي موليكول دوز وبغيتي تكوبي هادوك لي ليزون اوزيديك، دير ميليو اسيد، غتكوباو ديك لي ليزون اوزيديك. صافي. اذا هيدروليز شيميك ياك اون بريزونس اون ميليو اسيد، يعني هادي ساهله. دابا نشوفو الدوزيام كا باغ دي زونزيم. حتى لي زوز عندهم دي زونزيم سبيسيفيك. بحال دابا ملي كتقول لي مثلا لي زونزيم ديال لي بروتيين، الكيموتريبسين كيكوب ابخي هادي وهادي، البيبسين كيكوب ابخي هادي وهادي، مثلا مثلا الكاربوكسي بيبتيداز كيدير لنا رياكسيون، يعني شي حاجه اللي سبيسيفيك. كذلك هذا سبيسيفيك. الوغ يسالي هذا نكملو. يلا اذا نكملوا هنايا. اذا دابا غندوزو لي دغوليز انزيماتيك. دونك لي دغوليز انزيماتيك باغ دي زونزيم كيتسموا اوزيداز يعني كيكوبيو لا ليزون اوزيديك. ملي كنقول اوزيداز كيكوبيو واحد لا ليزون اوزيديك اونتر دو زوز. او بيان غليكوزيداز بايكغيك ماشي او، حيت لا قلتي غلوكوزيداز باو راه انزيم سبيسيفيك الجلوكوز. ملي كنديرو ايكغيك يعني غليكوزيداز اي انزيم كما كان النوع، اولا لي زيدغولاز. صافي. اذا هادو دي زونزيم سبيسيفيك. هاد لا ليزون رجع معايا، هاد لا ليزون هادي تقدر تكون ليزون الفا اولا ليزون بيتا. عندك دو تيب دي ليزون، ليزون الفا ليزون بيتا. اذا دابا غادي ندخل شويه في التفاصيل كيفاش ليزون الفا وليزون بيتا. دابا كنمشيو لداك لوز اللي داخل باو اش انوميريك ديالو. انا نشرح مثال. غنمشيو اللوز اللي داخل باو اش انوميريك ديالو، الا كان هذاك لوز الفا ليزون الفا، كان هذاك لوز بيتا ليزون بيتا. صافي تفهمنا. كنمشيو اي اوز سوا هذا سوا هذا، اي واحد فيهم.
اللي داخل لينا في او اش انوميريك. الا كان داك لوز الفا راه لا ليزون الفا، كان بيتا ليزون بيتا. كوم ان اكزومبل، دابا مثلا السيدي عندنا غلوكوز، هاو غلوكوز هو هذا ياك، غلوكوز مثلا او اش. اذا هذا شنو؟ بيتا دي غلوكوز ياك، بيتا، حيت سي اش دو اش مع سي اش دو اش مع او اش ميم سونس، اذا بيتا ياك. مثلا هاد لوز هذا كيما يكون نوعه الفا وبيتا ما كيهمش، مثلا داخل بواحد او اش ديال الكربون 4 مثلا، هاي او اش ديال الكربون 4 شا. اذا شكون اللي دخل باو اش انوميريك ديالو؟ هذا غيدير ليزون مع هذا، شتيه ها هو دار ليزون، هذا دخل باو اش انوميريك ديالو وهذا دخل باو اش، اي او اش كيما يكون نوع. اذا هذا ما كيهمناش يكون الفا ولا بيتا، ما سوقناش، فينا هو اللي دخل باو اش انوميريك هو هذا. اذا هاد لوز هذا، هاد لوز هو اللي دخل باو اش انوميريك ديالو كيفاش داير؟ بيتا، اذا ليزون بيتا. وما بين اش؟ ما بين الكربون الاول ها هي كنديروا واحد والكربون 4 صافي. واخا هادشي غنشوفو من بعد. دابا شوف معايا البيت ليزون الفا ليزون بيتا صافي. الوغ مثال اخر، مثلا حيت راه ماشي ديما كيكون على اليسار، اي اوز كيما يكون نوعو، كنقول لك كيما يكون نوعو. مثلا هنا ناخذ مثال سي اش 2 او اش، هذا كربون 6 ياك، مثلا اش او اش، المهم اي اوز كيما يكون نوعو ما كيهمش. مثلا عندنا سيدي اوز واحد اخر، ها هو مثلا اوز على شكل مثلا سي اش 2 او اش، مثلا 1 2 3 4 5. الوغ اوز كيما يكون نوعو، مثلا ها هي عنده او اش انوميريك في الكربون الاول، مثلا هاد او اش انوميريك هادي دارت لنا ليزو مع الكربون 6. اذا اوز الاول داخل، اوز الاول داخل بالكربون 6، ولوز هاد لوز هذا الثاني باش داخل باو اش انوميريك ديالو في الكربون الاول. اذا هذا ما بقاش عندنا بغرض. هاد لوز هذا الفا ولا بيتا؟ سي اش 2 اش الفوق او اش الفوق، يعني من نفس المنحى، يعني ميم سونس غنقول بيتا، واضح؟ اذا اش غادي نقول؟ ليزون بيتا. اللي بغيت نوصل لك راه ماشي ديما كيكون على اليسار، على اليمين على اليسار ما سوقيش، انا اللي داخل باو اش انوميريك ديالو هو اللي كنقول عليه لا ليزون، هو اللي كنعطيوه هذيك لا ليزون. صافي تفاهمنا؟ واضح؟ مفهوم هادشي ياك؟ سي بون. اذا عندك السيدي دو تيب دو ليزون، يا غتكون الفا يا غتكون بيتا على حساب داك لوز. صافي. ايوا استاذ ضروري غتصور راسك، وإلا كان هذا داخل باو اش انوميريك ديالو وهذا داخل باو اش انوميريك ديالو، ومثلا هذا الفا وهذا بيتا، ايوا واش غادي نقولوا تما؟ اذا هنا عندك دو كا، سوا غتقول الفا ولا تقول بيتا بجوج مصحاح، اولا عندك واحد لو كا سبيسيفيك انه كاينين دي زوزيد اللي كيكونوا سبيسيفيك سوا الفا سوا بيتا، هذيك حاله خاصه باقي غنشوفوها. اذا دابا عقل معايا، كنمشيو اللوز اللي داخل باو اش انوميريك ديالو، اوز اللي داخل باو اش انوميريك ديالو، كنمشيو لداك لوز واش سو فورم الفا او بيان بيتا، يعني كنقولوا لا كونفيغوراسيون، لا كونفيغوراسيون ديال لا ليزون. ملي كنقولوا كونفيغوراسيون يعني يعني لا ناتور ديالها واش الفا ولا بيتا. كان هذاك لوز اللي داخل باو اش انوميريك ديالو كان الفا، ليزون الفا كتبعوا لا ليزون الفا. كان او اش انوميريك ديالو داخل باو اش انوميريك ديالو وهو بيتا، كنقولوا ليزون بيتا. صافي تفاهمنا ولا لا؟ واضح؟ اذا نجيو نقراو القاعده ديالنا. الوغ donc hydrolyse enzymatique par des enzymes des oxydases spécifiques ou bien glycosidases spécifiques. Alors spécifique d'un radical aux îles données. كيفاش اوزيل؟ يعني ملي كنقول راديكال ça veut dire واش الفا ولا بيتا. احنا غنشوف هادشي كله غنشوفوه. Spécifique d'une configuration anomérique donnée. La configuration anomérique يعني لا نوميري الفا بيتا. يعني عندنا الفا اوزيداز وبيتا اوزيداز. يعني في حالة ما عندي واحد لا ليزون، عندي مثلا واحد لا ليزون، شوف معايا، عندي اوز مع اوز ياك، اوز الاول مع اوز الثاني، هذا هو اللي داخل باو اش انوميريك ديالو، مثلا الفا لقينا ليزون الفا، هذا ما كيهمش حيت ما داخلش باو اش انوميريك ديالو مثلا، ما كيهمناش. هذه لقيناها ليزون الفا، اذا غنجي شكون اللي غيقدر يكوبي هاد لا ليزون؟ الفا اوزيداز.
شي بيتا اوزيداز ما يقدرش يقطع، لان هذه ليزون الفا ماشي بيتا. صافي، راه شي حاجه سبيسيفيك. دونك هنايا الفا اوزيداز و بيان بيتا اوزيداز. شكون هما هاد لي زالفا اوزيداز بيتا اوزيداز؟ باقي غنشوفو مزيان هادشي. الوغ اوزيد بصفه عامه ها هو شين اون شين شي هيدروليز اسيد ولا انزيماتيك، غيعطيك دي موليكول دوز كتكوبي هاد لي ليزون اوزيديك. عقل على هاد لا نوت الله يرضي عليك. Si le OH anomérique initial est en alpha, liaison oxydique alpha. Si le OH anomérique initial est en bêta, liaison oxydique bêta. شنو بغا يقول لي هنا؟ زعما OH ديال داك لوز اللي داخل في ليزون، OH انوميريك ديالو اللي داخله في ليزون. كنشوفوا لوز اللي داخل لينا ب OH انوميريك، كان داخل ب OH انوميريك وهو الفا، ليزون الفا. كان داخل ب OH انوميريك ديالو وهو بيتا، ليزون بيتا. صافي، هادشي اللي بغيت نقصد لك هنايا. انوميريك انيسيال يعني لوز اللي داخل ب OH انوميريك ديالو. صافي تفاهمنا؟ واضح هنا؟ مفهوم؟ دونك دابا غادي نشوفو كيلكو اكزومبل ديال لي زولوزيد، ياك لي ديساكاريد، والتسميه كيفاش كنسمي. هادشي اللي كاين. اشنو لا ليزون اللي دايرين والسميه ديالو. صافي هادشي اللي كاين. صافي واضح؟ صافي وتسالي لي زوزيد. اذا ركز معايا غادي نعطي اكزومبل غنشرحو مزيان وما تبقى راه نفس الخدمه. الوغ غناخد دابا لي اولوزيد. ملي كنقول اولوزيد اولوساكاريد، ياك كونستيتوي باغ دي موليكول اوزيديك. صافي هادشي راه عرفناه. عندنا لي اوليغو اولوزيد او بيان اوليغو ساكاريد. اش قلتي لي اوليغو ساكاريد؟ هما اللي كيكونوا نومبر ديالهم قل من بين 2 و 10. Alors, sont des enchaînements covalents à 2 à quelques dizaines d'unités monosaccharidiques simples 2 à 10 os liées entre elles par des liaisons oxidiques. يعني هادشي بحال قلتي كيبقى غير هضره، راه ديجا شرحنا. هادشي ما كيتحفظش، اقرا باش تبقى عاقل. عندنا ديولوزيد دي ساكاريد، شحال من موليكول؟ جوج ديال لي زوز. تري ساكاريد، تري ساكاريد دي تري اولوزيد يعني 3 ديال لي موليكول دوز. تيترا ساكاريد 4 موليكول دوز. بنتا ساكاريد 5 موليكول دوز. اكزا ساكاريد ياك 6 اكسيتيرا. اذا هنايا كيكونوا عندنا على حساب لو نومبر دوز. فوالا دابا سيدي خلي هاد القضيه ديال ريدكتور، انا غنرجع ليه هاد ريدكتور نون ريدكتور. دابا سيدي عندنا مثلا المالتوز. الوغ شوف عندنا دي ساكار واحد لي دي ساكاريد. الوغ عندنا تقريبا عندنا المالتوز وعندنا اللاكتوز والسيلوبيوز والغافينوز والسكاروز. 5 ديال لي دي ساكاريد. هادو معروفين خاصهم يكونوا داخلين الدماغ. وفي ليكزامان نقدر نعطيك شي شين ما معروفاش، وانت غتبقى غناخذوا لي دوني كيف العاده، كيف شرحت لكم في لي بروتين. ناخذوا لي دوني ديالنا ونشوفوا هذا باش داخل بليزون، هذا باش داخل بليزون، شكون هو الاول الثاني ونرتبوا. ولكن هاد لي ديولوزيد وبيان لي دي ساكاريد اللي غنعطيك دابا هادو معروفين. فاش نقول لك مثلا المالتوز ها لا ستركتور في البلاصه معروفه. الوغ مالتوز ان ديساكاريد. ديساكاريد ça veut dire 2 molécules dose. جلوكوز مع جلوكوز. صافي جلوكوز مع جلوكوز. باش ملاصقين هاد جلوكوز مع جلوكوز؟ الوغ اول حاجه خاصني نعرف بعدا هاد بيغان وفيغان. دونك كوم غابيل، حيت لما كنتيش عارف لي هاد بيغان وفيغان راه ما غتفهمش هادشي وراه كنكبوا الماء في الرمله. اذا هنا مثلا الا كان عندي اوز على شكل بيغان، مثلا جلوكوز شي سي اش 2 او اش. اذا هنا كنقولوا سي اش 2 او اش الفوق ياك دي جلوكو بيغانوز ياك جلوكو، حيت جلوكوز بيغانوز فوق بيغانو كنديروا اش او اش. باقي ما عطيت لا الفا لا الفا لا بيتا. مثلا الا كان على شكل فيغان، على شكل فيغان كنقولوا دي جلوكو فيغانوز. صافي جلوكو فيغانوز. غالاكتو فيغانوز، غالاكتو بيغانوز، فريكتو. الوغ نفس الطريقه فريكتوز اللي كان بيغان غنقولوا مثلا دي ولا اي. شوف دي ولا ال الفا بيتا اوريت كلشي في ستركتور سيكليك. حنا دابا غنشوفوا كيفاش نديروا لا ليزون. مثلا دي فريكتو، فريكتوز فورم بيغان، فريكتو بيغانوز. صافي فريكتو بيغانوز. اولا كنديروا مثلا دي فريكتو فيغانوز. صافي فيغانوز بيغانوز. صافي
مانو بيغانوز، مانو فورانوز، وكدير الفا ولا بيتا ولا على حساب حتى داكشي اللي عندك، واش ال واش دي، على حساب ليكزيرسيس اللي عندك. صافي تفاهمنا؟ فوالا. يلا دابا رجع معايا. دابا سيدي بالنسبه للمالتوز، الوغ ملي جينا نشوفو المالتوز، لو مالتوز لقيناه كونستيتوي باغ دو شين دو موليكول، غلوكوز زائد غلوكوز. اذا وبجوجهم سو فورم بيغان، جوجهم سو فورم بيغان. اذا ها هو الجلوكوز الاول فورم بيغان، ها هو، وها الجلوكوز الثاني فورم بيغان، ها هو. دونك ها هو الجلوكوز الاول CH2OH، وها الجلوكوز الثاني CH2OH. مزيان. هذا OH انوميريك ديالو، غنشوف OH انوميريك ديالو. ملي جينا نشوفو هاد المالطوز شي حاجه اللي اكزاكت، هاد لي ديساكاريد لقيناهم معروفين، خصك تكون عارفهم. لقينا لوز الاول على شكل الفا، يعني او اش فين غتشوف لتحت معاكسه مع سي اش دو او اش. اذا ها او اش ديالو، وهادو راه كيبقاو دي موليكول. اذا هذا الفا دي غلوكو اش غلوكو بيغانوز، غليكو بيغانوز. صافي. وهذا ما عرفناش واش الفا ولا بيتا، اش كنديرو اش او اش بين قوسين، ما عرفناش. اذا اش غادي نقول؟ عارف دي، ها هي دي غلوكو بيغانوز. اذا غنلصق ما بين جوج هاد لي موليكول، ساهله. باش كنلصقوا الساد، ملي جينا نشوفوا المالطوز لقينا الجلوكوز الاول داخل ب او اش انوميريك ديالو. اذا لا ليزون اش غيكون فيها؟ الرقم الاول هذا شوف الارقام كنديروا الكربون اللي يدير ليزون. هذا الكربون الاول او اش انوميريك ديالو مع هذا داخل بالكربون 4، سهل. يقدر يدخل بالكربون 3، يقدر يدخل واضح ولا لا؟ يقدر يدخل بالكربون 6، ماشي ضروري. غير هو ملي جينا نشوفو في المالطوز لقينا داخل بالكربون 4. اذا ملي غندير لا ليزون ما بيناتهم، ها لا ليزون او اش مع او اش، او اش ديال هذا مع او اش ديال هذا. ديجا قلت لكم كوم غابيل، او اش مع او اش ياك كتشي اون موليكول داش دوزو، ياك اليميناسيون ديال الموليكول، اش كتبقى الوسط؟ كتبقى او، ها هي شا. اذا هنا هاد لا ليزون غنقول الفا ولا بيتا؟ هاد لا شكون اللي دخل باو اش انوميريك ديالو؟ هذا. وهذا كيفاش داير؟ الفا. اذا ليزون الفا شا. وكندير بين قوسين وكندير لي كاربون اللي داخلين في ليزون. شكون هو اللي داخل في ليزون هنا؟ الكربون ديما هذا اللي على اليسار كيتكتب هنا، وهذا اللي على اليمين كيتكتب هنا بالترتيب. الوغ هذا اللي على اليسار داخل باو اش انوميريك ديالو داخل بكربون واحد، ها الكربون واحد. وهذا داخل بكربون 4، ها الكربون 4. ايوا هانا ساليت دي اولوزيد ديالي، دي ساكاريد ديالي. شي حاجه اللي ساهله بزاف. راه شي حاجه اللي تري فاسيل. الوغ اون سوبوز مثلا، دونك نمشيو غادي دقه وكنفهموا، غنعطيو بزاف ديال لي زيكزامبل. اذا هذا هو المالطوز. شنو هو المالطوز؟ هو غليكوبيغانوز، غليكوبيغانوز دايرين ليزون الفا 1 4، ساهل. صافي مزيان هنا. الوغ دابا لا نومونكلاتور حتى الاخر، نومونكلاتور حتى الاخر، ونسميو كلشي. صافي يلا نفهموا شويه دابا هادشي. اذا لو مالتوز غلوكوز بلس غلوكوز، دو موليكول دو غلوكوز لي اونتر ال باغ ليزون اش الفا 1 4. صافي عرفنا دابا شنو هي الفا 1 4. نيكزيست با ا ليطا ليبر، ما كنلقاوش ليبر المالتوز، ما كنلقاوش جوج مع جوج مع جوج. كنلقاو مثلا واحد لاشين ديال لاميدون للغليكوجين، ولا درنا الديغراداسيون ديال هاد الجليكوجين كنليبيغيو المالتوز. كيفاش؟ ما فهمناش. دابا ها انت الا خدينا لاميدون، ياك بزاف ديال لي شين دو غليكوز، بزاف ديال لي شين دو غليكوز، بزاف لي اونتر ال باغ الفا 1 4. بحالك هادي، هذا مع هذا الفا 1 4، وهذا مع هذا الفا 1 4، بزاف ديال لي مول شين دو غليكوز. دابا الا شديتي هاد لاميدون وديغراديتيه، جوج الاولين وجوج الثانيين وجوج الثالثين، اش كيبان لك؟ هاد الجوج هما هادو، هاد الجوج هما هادو. اذا مالطوز مع مالطوز مع مالطوز مع مالطوز، فهمتيني؟ يعني المالطوز ما كتلقاش ليبر، ضروري كديغرادي شي حاجه باش تلقى المالطوز. شنو الحوايج اللي نقدروا نديغراديو؟ الوغ هنا برودوي ديالاش هيدروليز ديال لاميدون غليكوجين، حيت لاميدون غليكوجين بوليمير دو غليكوز، فيه بزاف ديال الجليكوز. الا قطعتي جوج حيت هاد لي غليكوز تيكونوا لاصقين بالفا 1 4، هاي اذا الا قطعتي جوج
هذاك هو المالتوز. اذا الا سولتك في ليكزامان تنقلب على واحد، كنقلب على واحد ديساكاريد اللي كنلقاه ابارتيغ ليدغوليز ديال لاميدون. شكون هو اللي كنلقاوه بليدغوليز ديال لاميدون؟ المالتوز. ابارتيغ ليدغوليز ديال الجليكوجين، شكون هو اللي كنلقاوه بليدغوليز ديال الجليكوجين؟ المالتوز. عطيني لا ستركتور ديال المالتوز، غليكوبيغانوز مع غليكوبيغانوز، الاول داخل ب او اش انوميريك ديالو والثاني داخل بالكربون 4 ب او اش ديال الكربون 4. لصقهم، ها لا ليزون، سهل منا ما كاين. ايوا هادو راه هما لي ديولوز، هادو هما لي زوزيد، هادشي اللي كاين صافي. اذا دابا انت اشنو خصك تعرف؟ هادشي كلشي كنعرفو نديروه، السيكل كنعرفو نديروها، الفا بيتا كنعرفوها، ال دي لا سيري ال لا سيري دي كلشي كنعرفو نديروه. اش بقى لينا دابا؟ نعرفو غير فينا هما لي كاربون اللي دايرين لا ليزون. اذا هنا فين كتدخل بيرميتيلاسيون غنشرحها في التالي صافي. اذا ها هو المالتوز. اذا المالتوز هادو دي ستركتور معروفين خصو يكونوا عندي في الدماغ. وعاد باش في لا سيكونس نقدر نعطيك شي موليكول اوزي، دي موليكول اوزيدك ما كتعرفهمش. اذا انت غتبقى مضارب مع هذا وهذا وهذا وتشوف بيرميتيلاسيون نضاربوا معاه ونجبدوا لا سيكونس. فوالا اجي نشوفوا دابا كوم ان اكزومبل باقي. شوف دابا المالتوز عنده واحد لا نومونكلاتور انترناسيونال، وسهل منا ما كاين، هي طويله ولكن راه سهله، السهل ممتنع. الو ها انت نكمل بعدا لي ليزون هادشي، وعاد الاخر غادي ندير لكم كيفاش غنسميو. وحنا نرجعوا لهاد نشوفوا اكزومبل ثاني. اكزومبل ثاني هو اللاكتوز. اللاكتوز سكر دو لي كنلقاوه في الحليب. الوغ اللاكتوز مناش مكون؟ موليكول ديال الكالاكتوز مع موليكول دو غليكوز. اذا ها انت كتكون عندي موليكول دو غليكوز، ها كتكون عندي موليكول دو غالاكتوز، ها هي موليكول ديال الكالاكتوز، هي هادي شا، ها هي الكالاكتوز CH2OH. شنو هو هذا؟ هنا بعدا ملي جينا نشوفوا هاد اللاكتوز لقينا اللاكتوز هاد الكالاكتوز بيتا. اذا علاش كنقول لك الفا؟ حيت هادو معروفين، شي حاجه اللي حنا عارفينها، واضح ولا لا؟ اذا هنا CH2OH الا بغيت بيتا غتكون OH الفوق، شتا OH الفوق، مزيان. الوغ راه حيت كاين اللي حافظ كيقول لك لا الا كانت لا ليزون في هذا الشكل ولا كانت في هذا الشكل لتحت الفوق، انا ما تقول لي لا الفوق لا لتحت. شوف او اش فين كاينه ودير لا ليزون. ما كنحفظكش انا، خاصك تفهم. الوغ هذا شنو هو؟ هذا هو بعدا هذه لا سيري دي ياك، سي اش دو اش الفوق، او اش مع سي اش دو اش في نفس المنحى، يعني بيتا. بيتا دي غالاكتو. غالاكتو لا فورم ديالو بيغان، بيغانوز شا. فوالا زائد اش ملاصق مع موليكول دو غليكوز، ها الغليكوز، ها هو لو غليكوز، شي غليكوز هو هذا CH2OH. وهنا ما عرفناش واش الفا ولا بيتا، دونك غادي دير سيدي دي غلوكو بيغانوز، ما عرفناش واش الفا ولا بيتا. مزيان. ايوا سيدي ملي جينا نشوفوا هاد اللاكتوز ودرنا ليه ليتود لقينا سيدي هاد الكالاكتوز مع هاد الجلوكوز ملاصقين هذا كالاكتوز داخل ب OH انوميريك وهذا داخل بالكربون 4. اذا لا ليزون اش غادي ندير بين قوسين 1 4، هذا داخل بواحد وهذا داخل بالربعه. وهاد التيب ديال ليزون الفا ولا بيتا، شكون هو اللي داخل ب OH انوميريك؟ هو الكالاكتوز. كيفاش داير هو؟ بيتا. اذا غنديرو بيتا، بيتا انكاب صافي. نحيد هاد او اش باش نفهمو هنا. ايوا لا ليزون كي غنديرو ليها، هذا غيدخل ب او اش انوميريك ديالو غيعطي او اش، وهذا غيعطي او اش، الوسط اش غتبقى او شا، ها هي او، حيت هذا عنده او اش وهذا عنده او اش. ملي داروا ليزون بقات او الوسط شا. شي الشكل ديالها كيداير، شو قبيله الشكل ديالها كيداير، شو هادي الشكل ديالها كيداير، حيت هادي او اش كتشوف تحت وهادي كتشوف تحت، راه ماشي كتشوف تحت الفا كتشوف فوق بيتا، لا لا، فيما كانت او اش لصق. اذا هادي الفا، شوف هادي كيفاش داير. اذا ها انت لقيتي اللاكتوز، شتي هذا هو اللاكتوز. اجي نشوفوا عاوتاني اكزومبل اخر. اذا هذا سكر دو لي، الا سولتك في ليكزامان سكر دو لي راه هو اللاكتوز. اجي نشوفوا اكزومبل ثالث. هادو كلهم دي زيكزومبل اللي خصك تكون عارفهم، هادو معروفين. الوغ سيلوبيوز، سيلوبيوز غليكوز مع غليكوز، ولكن يا قلتي يا استاذ المالتوز هو غليكوز مع غليكوز، هادو باش ملاصقين بالفا. الوغ السيلوبيوز كيكونوا ملاصقين ببيتا، شتي راه كتبدل ليزون تبدل السكر.
الوغ نجيو نشوفو. قلت يا استاذ جليكوز مع جليكوز، بيغان مع بيغان، ها هو ها جليكوز الاول، ها هو مع جليكوز الثاني، ها هو بيغان مع بيغان، ها هو سي اش 2 او اش، ها هو سي اش 2 او اش. مزيان، ها الجليكوز ها الجليكوز. اذا قلتي لنا استاذ هذا الاخر واش عارفينه؟ ما عرفناش، راه ماشي ديما ما عارفينوش، نقدروا نعرفوا حنا في لا سيكونس، غير هادو دي ساكاريد اللي حنا ديجا كوني، واضح؟ كنقولوا بلي هادو راه حنا ما عرفناهوش، ولكن هادي عارفينها وهذا عارفينه، فهمت؟ اما نقدر نعطيك سيكونس ما عارفيناش انت غادي تقاتل معاه. الوغ هذا ما عارفينوش، دونك اش او اش، ياك؟ اذا شنو هو هذا؟ دي غلوكو بيغانوز، دي غلوكو بيغانوز، شتي؟ وهذا واش الفا ولا بيتا؟ نجيو نشوفو. قال لك اسيدي في السيلوبيوز راه كنلقاو هذا بيتا، اذا اللي بغيت ندير لهذا بيتا اش غندير؟ سي اش دو اش نفس المنحى او اش، شتي؟ اذا هذا اش غيكون؟ بيتا دي غلوكو بيغانوز، غليكوبيغانوز، شتي؟ ساهله، فوالا. ايوا ليزون باش دايرينها؟ هذا داخل باو اش انوميريك ديالو، وهذا داخل بواحد الكربون. شكون هما؟ ملي جينا نشوفو السيلوبيوز درنا ليتود، لقينا سيدي هذا داخل بالكربون الاول، وهذا باش داخل بالكربون 4. ايوا كثرنا على واحد 4، راه ماشي ديما واحد 4، تقدر تكون واحد 6، تقدر تكون واحد 3. اذا غير هادو دي زوز كوني، دي زوزيد كوني اللي عارفينهم، داكشي علاش عاطينهم هنايا. الوغ هنا هذا دخل باو اش انوميريك ديالو مع هذا، شتا؟ اذا هاد ليزون غادي نقولوا عليها الفا ولا بيتا؟ شكون هو لوز اللي دخل باو اش انوميريك؟ هو هذا، راه يقدر يكون هذا. المهم حنا عطينا دابا كوم دي زيكزومبل. هذا بيتا، اذا داخل باو اش انوميريك ديالو ليزون بيتا، شتي؟ ساهله. ونفس الخدمه. الوغ الا خديناكم، شوف راه باقي ما عطيتش نومونكلاتور انترناسيونال. الوغ نشوفوا عاوتاني واحد ديساكاريد اخر. عندنا السكروز، دابا السكروز كا اكسبسيونيل. الوغ شوف معايا السكروز. الوغ السكروز دي اولوزيد، دي ساكاريد. هاد دي ساكاريد فيه جلوكوز زائد فركتوز، سي بون؟ جلوكوز زائد فركتوز. الوغ الجلوكوز والفركتوز بجوجهم داخلين باو اش انوميريك. دابا هذا باش نفهمو. ابوندون دون لا بيتخاف. السكروز فين كنلقاوه بزاف؟ في الباربه. عقلوا على هادشي فين كنلقاو. باردون، هنا السيلوبيوز برودوي ديدغوليز دو لا سيلولوز. السيلولوز فين كنلقاوه؟ السيلولوز تلقاو باغ اكزومبل في الباروا ديال لا سيلول فيجيتال، لا باروا سكوليتيك، كنقولوا باروا سيلولوزيك. الوغ تخيل معايا في ليكزامان نقول لك كنقلب على واحد ديساكاريد اللي كنقدر نلقاه بليدغوليز ديال سيلولوز. الا درتي ليدغوليز ديال السيلولوز اش غتليبيغي؟ سيلوبيوز. اذا هو كيقلب على السيلوبيوز، صافي. الا قلت لك مثلا كنقلب على واحد ديساكاريد كنلقاه في لولي، اذا هو اللاكتوز. كنقلب على واحد ديساكاريد اللي كنحصل عليه بليدغوليز ديال لاميدون ولا الجليكوجين، المالتوز. واش فهمتيني ولا لا؟ فوالا. نجيو نشوفو هنا كنقلبوا على واحد ديساكاريد اللي كنحصلوا عليه اللي كيكون ابوندون في لا بيتخاف، هو السكروز. الوغ قال لك بو سوبير لاكسيون دو دو زونزيم. خلي هادي باقي، دابا حنا كنشرحوا في لي ليزون. الوغ دابا عطينا استاذ فوالا نكملوا هنايا على الورقه. الوغ عطينا سيدي اشنو كاين عندنا في السكروز. قلت يا استاذ السكروز عندنا سيدي جلوكوز، والفورم ديالو كيفاش دايره؟ بيغان، حيت هادو كوني عرفناهم. ها هو فورم بيغان، هو هذا، ها هو لا سيري دي، ياك؟ سيري دي، مزيان. هاو لا سيري دي، شي مزيان. سيري دي مع من؟ مع الفريكتوز. ولكن بلاتي واش هاد الجليكوز الفا ولا بيتا؟ لقينا هاد الجليكوز الفا، اذا ها او اش ديالو، شتا؟ ها او اش ديالو معاكسه مع سي اش دو او اش، شتا؟ الوغ هنا كيبان ليا الصورة شوية. باردون، شوف الصورة معنا.
عافاكم اللي متبع اللايف، واش الصوره واضحه مزيان؟ الصوره واضحه غادي مزيان؟ حيت انا بانت لي الصوره كتلاقي شويه هنا، ما عرفتش. قولي عافاكم والصوره واضحه؟ كتبان ليا جو سي با، كتبان ليا انا الصوره ما واضحاش عندي هنايا، ما عرفتش يمكن وقيلا من الطابليت ولا. المهم نكملوا. الوغ المهم اللي ما بانتش لي راني كنشرح هنايا بستيلو، راه كيبان واضح هنا، وزائد اون بليس دو سا راه ديجا كنكتب بلاتي صافي تنسالي. الوغ هنايا اش قلنا؟ دونك قلنا السكاروز. الوغ السكاروز قلنا عندنا دو موليكول دونك عندنا موليكول دو غليكوز والفريكتوز. الجليكوز فورم بيغان، هاي عرفناها، ولا لا نوميري بيتا باردون الفا. اذا هنا جينا رسمنا جليكوز، ها هو. اذا غنديروا الفا، ياك الفا او اش مع كسه مع سي اش دو اش، هاي الفا دي جلوكو بيغانوز. سيبو واضحه؟ هاي الفا نديروها هنايا حيت غادي يدير ليش. الوغ اش الفوق و اش لتحت، مزيان. الوغ ملاصق لينا سيدي مع الفريكتوز، والفريكتوز لا فورم ديالو كيفاش دايره؟ فيغان، واضح؟ ها هي. وعلاش ما درتيش استاذ بيغان؟ لان السكروز ملي درنا ليه ليتيد لقينا هادشي، واضح؟ راه ماشي هادشي جبنا عشوائيا، شدينا داك الديساكاريد درنا ليه ليتيد لقينا هادشي. واش واضحه ولا لا؟ واش مفهوم ولا لا؟ اما راه ماشي ديما 1 4 1 3 على حساب السكر، غير هادو لقيناهم درنا لهم ليتيد وهادشي اللي لقينا. اذا فوالا هاهي فيغان، ياك اش قلنا؟ واش الفا ولا بيتا؟ بيتا والساد. هاهي سي اش 2 او اش، كربون نيميرو 2 نيميرو 3 نيميرو 4 نيميرو 5 نيميرو 6. شي ها او اش ديالو لانه راه قال لك بيتا، قال لك بيتا دي فريكتو. والفريكتوز فورم بيغان ولا فيغان؟ فيغان. فريكتو فيغانوز، فريكتو فيغانوز. شا فوالا فريكتو فيغانوز. دونك هنا نكملوا بعدا. هنا ديما سي اش 2 او اش، كربون الاول ديما عقلتوا عليها ياك، كربون الثالث كيكون الفوق، كربون الرابع غادي يكون لتحت، كربون الخامس داير ليزون. فوالا ها الفريكتوز. اذا هنا الا لاحظتي معايا ها او اش انوميريك ديال الكربون الاول ديال الجلوكوز، و او اش انوميريك ديال الفريكتوز. ملي جينا نشوفوا السكروز لقيناهم بجوج داخلين ب او اش انوميريك ديالهم، يعني هذا عاطي او اش انوميريك ديالو وهذا عاطي او اش انوميريك ديالو، ودايرين لينا اون ليزون. اذا هاد لا ليزون باش دايرينا الكربون الاول ديال من؟ الكربون الاول ديال الجلوكوز، والكربون الثاني ديال من؟ ديال الفريكتوز. ها ايوا دابا استاذ واش هادي غنحسبوها على الفا ولا بيتا؟ اذا هنا عندك دو كا، سوا تكتب الفا ان 2 ولا تكتب بيتا ان 2 بحال. علاش؟ لان الا كتبتي الفا راه محسوبه على الجلوكوز او اش انوميريك ديال الجلوكوز، الا كتبتي بيتا غتحسبها على الفريكتوز. مي غالبا كنكتبوا بيتا، غالبا كنكتبوا بيتا. الا كتبتي الفا هي صحيحه، ولكن من الاحسن نكتبوا بيتا. السؤال استاذ علاش كنكتبوا بيتا بزاف؟ لان لونزيم اللي غيكوبي لينا هاد لا ليزون كيكون سميتو غالبا كيكون بلس لافينيتي ديالو كبيره، بيتا فريكتوزيداز بيتا يعني غيكوبي لينا لا ليزون بيتا صافي. ولكن هنا راه عندنا دو زونزيم اللي يقدروا يقطعوا، كاين بيتا فريكتوزيداز وكاين ساكاراز. بيتا فريكتوزيداز والفا ساكاراز صافي. علاش؟ لان هادي راه دو تيب الفا وبيتا صافي، الفا ولا بيتا. فوالا الوغ هادي مازال غادي نشوفوا لا كوبور، مازال غنشوفوها من بعد. انا ما بغيتش نخربقكم دابا كيفاش كيكوبي او اش انوميريك، خليه هادشي بلاتي صافي. الوغ
دابا الغافينوز نفس الطريقه. دونك الغافينوز ما عرفتش واش درتو ولا لا. الوغ الغافينوز كتلقى موليكول دو غليكوز مع موليكول دو غليكوز مع موليكول دو فريكتوز. الجلوكوز الاول تيكون الفا، الجلوكوز الثاني كيكون الفا ياك. وهنايا ملاصقين بالكربون 6. دونك هذا تنسالو غادي نديرو اكزومبل ديالو لانه تا هو باش نفهمو هاد 6. فوالا. دابا لا كيسيون ديالنا، لا كيسيون بغينا التسميه، بغينا السميه ديال هاد لي دي ساكاريد. كيفاش استاذ غنسميو؟ راه حيت البروف عطانا واحد السميه طويله وما فهمناهاش. سهل منا ما كاين. دابا رجع معايا للمالطوز. الوغ المالطوز غليكوز مع غليكوز. ها هو المالطوز هو هذا ياك. هاو نحيدو هادشي دابا هنايا. ها انت المالطوز غليكوز مع غليكوز لي اونتر ال باغ الفا 1 4. الوغ شنو كنديرو؟ ها انت سهل منا ما كاين. داك لوز اللي داخل في لا ليزون او اش انوميريك ديالو، لوز اللي داخل او اش انوميريك واضح. كتحيد او كدير إل، كتب السميه حيد او دير إل غتولي الفا دي غلوكوبيرانوزيل. صافي هادي التسميه. شا بيرانوزيل حيد او دير إل. اش قلت لك؟ او اش انوميريك اللي داخله في لا ليزون. حيد او ودير إل. داك لوز حيد سميتو حيد او ودير إل بيرانوزيل فورانوزيل. ساهل. ولوز لاخر اللي ما داخلش او اش انوميريك ديالو عندك دو كا. الا كانت هاد او اش ليبر غتخلي اوز ياك. كانت دايره شي ليزون مع شي حاجه دير اوزيد. مثلا هادي لاصقه مع السي اش 3 مثلا دايره شي ليزون غادي نسميوها دي غليكوبيرانو زيد. صافي ساهل. دونك هذه التسميه. اش بقى ليا دابا؟ كنجي الوسط ديالهم وكنزيد ديك لا ليزون. شكون هي لا ليزون؟ 1 4. ها هي. اذا الفا دي غلوكوبيرانوزيل 1 4 دي غلوكوبيرانوز. هذه هي التسميه. سهل منا ما كاين. ما درت والو. حطيت سميت هذا فين هو اللي داخل باو اش انوميريك ديالو هو هذا. حيت لي او درت إل. كتبت لي كاربون اللي دايرين الليزون ها هما كتبتهم هنا. وهذا الاخر واش ليبر او اش ديالو انوميريك ليبر اوز كان دايره ليزون اوزيد. صافي هادشي اللي كاين. اذا المالطوز دونك انا خليت لكم ليسباس هنا باش تفهموا. الوغ خليت لكم هاد ليسباس هذا ياك، هاد ليسباس باش تكتبوا السميه. اذا السميه ديال المالطوز الا سولتك في ليكزامان عطيني لا نومونكلاتور انترناسيونال الفا دي غلوكوبيرانوزيل 1 4 دي غلوكوبيرانوز. اولا كاينه بوسيبيليتي الثانيه، حيدت الفا من هنا وديرها هنا. واضح؟ حيد الفا من هنا وديرها هنا. فوالا. الوغ نجيو نشوفو دابا دوزيام سوكر. شكون هو اللاكتوز. يلا ارانا اللاكتوز دابا. الوغ لاكتوز اش لقينا فيه؟ غلوكوز غالاكتوز مع غلوكوز. وعقل عليهم بالترتيب. اش كنقول؟ عقل عليهم بالترتيب. غالاكتوز هو الاول عاد فاش تابعو لو غلوكوز. الغالاكتوز كيفاش داير؟ فورم الفا باردون بيتا غالاكتو بيرانوز. وهذا كيفاش داير؟ تا هو بيران يعني غليكوبيرانوز. ما عرفنا الفا ولا بيتا. اذا اجي نسميو تا هو. ها هو ياك هو هذا ياك. هذا غالاكتوبيرانوز وهذا غليكوبيرانوز ياك. فينا هو اللي داخل باو اش انوميريك ديالو هو الغالاكتوز. حيد هذيك او دير في بلاصتها إل بيتا دي غالاكتوبيرانوزيل. وما بيناتهم اش كنكتب؟ لي كربون 1 4 باش داخلين شي. وكمل دي غليكوبيرانوز. هاد او اش ديال اخر اوز واش داخله في ليزون؟ لا اوز. تخيل معايا كون كانت دايره شي ليزون مع شي حاجه اوزيد. صافي. سير معايا دابا السيلوبيوز. يلا نتوما عطيوني السيلوبيوز. يلا ها السيلوبيوز بيتا دي غليكوبيرانوز ياك.
هذا هو اللي داخل في ليزون وهذا ما داخلش في ليزون. يلا كتبوا لي باش نشوف راسي واش كتفهموا ولا غادي غير داوي بوحدي. يلا كتبوا لي السيلوبيوز لا نومونكلاتور انترناسيونال. يلا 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 دغيا الله يرضي عليكم. كتبوا غير بيتا صافي، ما تكتبوا الرمز ديالها حيت ما كاينش في الكلافي. كتبوا غير بيتا بيتا، ياك كتبوا غير بي، كتب غير بي غنعرفها بيتا. يلا بي دي غليكوبيغانوز. يلا مازال غنعطيكم هذا، غنعطيكم دي سكر تسميوه صافي. يلا فيت في عفاكم واحد 5 مينوت. يلا كتبوا لي السيلوبيوز. سيلوبيوز يلا. يلا فيت في عفاكم. يلا غير واحد يعطيني لا ريبونس باش نكملو هنا. يلا aucune réponse ولا يمكن ريزون. aucune réponse. فوالا هاي بنتنا واحد لا ريبونس. بيتا دي غليكوبيغانوزيل ان كاد دي غليكوبيغانوز. غليكوبيغانوز برافو عليك مزيان صافي. هي هادي لا ريبونس. شي حاجه اللي ساهله ساهله سهل منها ما كاين. حط لا موليكول سميتها، حط هاد لا موليكول سميتها، حط لكل وحده الفا ولا بيتا. شوف فين هي اللي داخله ب او اش انوميريك. اللي داخله ب او اش انوميريك سير لديك السميه حيت او دير إل. بيغانوزيل ساهله. فيغانوزيل. سير لاخر اوز، اخر اوز عندك. فوالا نشوفو فاتي بيتا دي غليكوبيغانوزيل ان كاد دي غليكوبيغانوز. فوالا دونك الحمد لله الفكره وصلت. سي بون. سير لاخر اوز عاوتاني نكمل لكم. سير لاخر اوز بانت لك او اش انوميريك ديالو دايره شي ليزون ديال اوزيد، ما بانتش لك بانت لك ليبر ما دايرتش شي ليزون اوز صافي. يلا ايوا دابا اجي نشوفو واش الفكره وصلات في الفريكتوز في السكروز. يلا غنشوف هاد الفكره ديال الاوزيد واوز واش وصلت. يلا عندنا الفريكتوز، عندنا سكروز فريكتوز. يلا كتبوا لي هذا فريكتوز. عندنا الجلوكوز الفا دي غليكوبيغانوز. ياك الفا كتبوا غير ا، بيتا كتبوا بي باش نعرف. الوغ الفا دي غليكوبيغانوز ياك، ولا والفريكتوز بيتا دي فريكتوفيغانوز. يلا بغيت نعرف. يلا وردوا البال هنا اللوز الاخر. يلا غادي نديرو هذا وهذا. هذا داخل ب او اش انوميريك ديالو غنديرو إل ياك. ايوا هذا شنو غادي نديرو. يلا هنا فين غنشوف واش تفهمات مزيان ولا لا. يلا اللي غنبداو به هو الجليكوز. يلا باش تسهل عليكم. يلا الجليكوز هو اللي غنبداو به. يلا فكروا لي في الفريكتوز. ريت ما نكتب انا الغافينوز باش نستغلوا الوقت. يلا هاي عندكم
هاي عندكم لا موليكول ديال الفريكتوز ديال الوغ هنا الفا دي غليكوبيرانوزيل ان دو بيتا دي فريكتوفيرانوزيد. برافو لك. الوغ لا ريبونس صحيحه. علاش درنا فيغانوزيد؟ فيغانوزيد لان هذا دخل او اش انوميريك ديالو درنا اوزيل، درنا ايل ياك، حيدنا او درنا ايل. ايوا الفريكتوز علاش ما نديروش اوز؟ لان او اش ديالو انوميريك ودايره ليزون شا داخله في ليزون، دخلات في ليزون، اذا غادي نقولوا فريكتوفيغانوزيد. صافي، فريكتوفيغانوزيد. علاش؟ لان او اش ديالو داخله في ليزون، يعني ما غتكونش اوز، غتكون اوزيد لانها داخله في ليزون. مزيان، دونك هادشي اللي كاين. الوغ نفس الطريقه بالنسبه للسيلوبيوز، بالنسبه فوالا نفس الطريقه. يعني دابا هذه هي لا نوموكلاتور ساهله. اذا نوموكلاتور اون كا جينيرال، نوموكلاتور اون كا جينيرال كنشوفوا لوز، كنحط كل اوز السميه ديالو باش تسهل عليك. حط كل اوز السميه ديالو. مثلا هذا بيتا دي غليكوبيرانوز، هذا مثلا كون كان الفا دي غليكوبيرانوز، حط سميه كومبليت كامله. واضح؟ غتقدر تكون موليكول الثالثه والرابعه والخامسه، يقدروا يكونوا 5 ديال لي موليكول. واضحه؟ الوغ نحط كل موليكول سميتها. هذاك اللي داخل باو اش انوميريك ديالو نحيد او وندير ايل، نحيد او ندير ايل، وما بين اوز و اوز دير النومبر دو كاربون اللي كاين، 1 4 1 6. الوغ اخر حاجه بقات لينا هنا فوالا. الوغ قبل فوالا هنا غادي نجيو نشوفوا. الوغ هنا عندنا ديولوزيد ريدكتور نون ريدكتور. اشنو قلت لكم في الكور على ريدكتور؟ الا كانت اخر او اش انوميريك ليبر. الا كان شي اوزيد بصفه عامه موليكول وحده ولا بزاف بصفه عامه، الا كانت او اش انوميريك ليبر كنقولوا اوز ولا اوزيد ريدكتور. وإلا كانت ليي نون ريدكتور. دابا ملي نجينا نشوفوا المالتوز، مالتوز هاد اخر اوز او اش عنده كيفاش دايره؟ ليبر، ما دايرش ليزون. اذا كتبنا اوز ياك، اذا المالتوز غيتعتبر ديولوزيد ريدكتور. ها هو شا المالتوز ديولوزيد ريدكتور، وبيان دي ساكاريد ريدكتور. علاش استاذ ريدكتور؟ لان او اش انوميريك ديال اخر اوز ليبر. شتا اكزومبل ثاني ارى لينا لاكتوز. لاكتوز الجلاكتوز مع الجلوكوز. الجلوكوز اخر او اش انوميريك كيفاش دايره؟ ليبر. صافي ليبر. دونك هذا دي ساكاريد او بيان ديولوزيد ريدكتور. نشوفوا السيلوبيوز نفس الخدمه تا هو او اش انوميريك ليبر. اذا هنا اش غادي نقول؟ دي ساكاريد ريدكتور. نجيو نشوفوا دابا ساكاروز. ساكاروز كيبان لينا الجلوكوز داخل او اش انوميريك ديالو، واخر اوز داخل تا هو او اش انوميريك ديالو اللي هو الفريكتوز. دونك او اش انوميريك ديال اخر اوز راهم اونغاجي في ليزون. اذا اوز ou bien dioloside non réducteur. Dioloside non réducteur. Ça veut dire اخر OH داخله في ليزون. صافي. الوغ هاد لي زونزيم لا كوبور هادشي كله نشوفوه في التيلي. صافي. الوغ اخر تريولوز. دونك هنا غادي نشوفوا تريولوزيد. الوغ هادي غير باش نفهموا اكثر. الوغ تريولوزيد نون ريدكتور. غافينوز. الغافينوز فيه جليكوز مع جليكوز مع فريكتوز. الوغ هنا ولاو عندنا ثلاثه. يلا شوف معايا هنا. الوغ عندنا اول حاجه عندنا لو جلوكوز، ها هو عندنا لو جلوكوز هو هذا. الغافينوز حتى هو كنعرفوه لو جلوكوز. دونك صافي دابا راه فهمنا. غادي نزرب شويه سي اش 2 او اش. هذا جلوكوز الفا، يعني او اش غادي تكون لتحت. شا او اش ديال الكربون الاول غادي تكون لتحت. زيد عندنا جلوكوز اخر سو فورم حتى هو الفا. الوغ جلوكوز اخر ها هو حتى هو فورم الفا، عنده سي اش 2 ياك، سي اش 2 او اش، وهذا عنده او اش ديالو ياك. وهنا عندنا الجلوكوز هو هذا كربون الاول، قلنا هذا حتى هو غيكون الفا. ها هو الفا.
مزيان. وعندنا سيدي الفريكتوز. فريكتوز غادي يكون سو فورم بيتا، سو فورم وي بيتا. الوغ سي اش 2 او اش ياك، وهنا عنده او اش ديالو انوميريك في كربون الثاني، دونك سي اش 2 او اش. كربون الاول الثاني الثالث الرابع خامس سادس، فوالا هاو. الوغ هنا ها هو الفريكتوز هو هذا شي. الوغ هذا الفا، هذا الفا دي غلوكو بيغانوز ياك. هذا نفس الطريقة الفا دي غلوكو بيغانوز ياك. وهذا شنو هو بيتا، هذا بيتا، بيتا دي فريكتو فيغانوز شي. حطيت السميات ديالهم بثلاثه بشويه علينا. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ لا ليزون اللي جينا نشوفو في الغافينوز لقيناها ما بين الكربون 1 و 6، ولقيناها ما بين الكربون 1 و 2. واحد ديال الاول، اذا هذا داخل بو اش انوميريك ديالو، وهذا باش داخل ب6، اذا ها 6 شا او اش مع او اش، ها هما دايرين ليزون هنا شا، اذا غتكون سي اش 2 وهنا او وخلاتنا واحد او الوسط شا، اذا دايرين واحد لا ليزون باو اش انوميريك، وهذا او اش انوميريك ديالو وهذا بكربون 6، اذا دليل على انه راه ماشي ديما واحد 4 واحد 3، يقدر يكون ب6. زيد نجيو نشوفو اخر عاوتاني، هذا الجليكوز مع هذا داخل باو اش انوميريك ديالو ها واحد، وهذا داخل باو اش انوميريك ديالو بالكربون الثاني، اذا هذا مع هذا شا، هذا مع هذا، فوالا ها هي ليزون اخرى. اذا هاد لا ليزون اش غادي نقولوا عليها؟ غنقولوا عليها ليزون الفا، لان هذا هو او اش ديالو هي اللي داخله في او اش انوميريك ديالو هي اللي داخله في ليزون، اذا هذا غنقولوا عليه الفا، وهذا هو اللي داخل في او اش انوميريك ديالو حتى هذا، اذا هنا نقدر نقول عليه الفا. كاين اللي غيقول لي وراه هذه بيتا ياك، نقدر حتى هو داخل في او اش انوميريك ديالو نقدر نقول عليها بيتا، اذا نقدر نقولوا الفا ولا بيتا، مي غالبا كنقولوا هنا الفا، لان الغافينوز هنا لونزيم اللي عنده لافينيتي كبيره هو الفا. الوغ دابا الا بغينا نديرو نومونكلاتور، الوغ عطيني ما بين اللوز الاول والثاني اش من كربون 1 6، ها هي 1 6 كنكتبوها الوسط، غير انا ما قدنيش لي سباس. زيد وما بين هذا وهذا واحد، ما بين هذا وهذا واحد جوج، صافي فوالا ها لا نومونكلاتور. هذا داخل في ليزون بو اش انوميريك ديالو، حيد لي هذيك او ودير ال شا. هذا داخل بو اش انوميريك ديالو، حيد ديك او ودير ال شا. هذا اخر اوز، واش غندير اوز ولا اوزيد؟ فين او اش انوميريك ديالو هي هذه في كربون الثاني ياك، داخله في ليزون ياك، ملي داخله في ليزون غندير او زيد، اوزيد صافي. هذا هو الغافي شي. دونك هادشي اللي كاين، هاهي لا نومونكلاتور، ونعطيك حتى 5 ديال لي زوز نفس الخدمه. صافي تفاهمنا هنا واضحه. دونك هذه هي لا نومونكلاتور ديال الغافينوز هو اللي عندنا هنايا. اذا عقلوا معايا على هاد لي ديساكاريد ريدكتور نون ريدكتور، هادشي اللي درت لكم هنا ضروري تعقلوا عليه. فوالا الوغ شنو بقى لينا؟ الوغ هاد ديتيرميناسيون دو مود دو ليزون، دونك صافي هادشي تقريبا اللي بقى. الوغ هادو غير دي بوليمير، ما عرفتش واش الاستاذه دارت، واش البروف دارهم ما دارشهم ولا لا، دونك حتى نتاكد ماشي شي حاجه يعني فهمتوا لا باز. الوغ دابا ما تبقى كيبقى غير شي حاجه نعقلوا عليها وصافي. دونك ساليت لي زوزيد. الوغ بقات لي غير هاد المعلومات تنشرح لكم اون بريزونسيال، حيت خصنا نكوبيو، خاصنا نديروا واحد ليكزيرسيس عاد نفهمو صافي. دونك ساليت لي زوزيد، ان شاء الله لا سيونس بروشين اون بريزونسيال غادي تكون دي زيكزيرسيس ان شاء الله و ريفيزيون جينيرال. يلا بون كوراج، الله ييسر لكم.